الفصل الثالث قبل دفع الثمن. لا أحد يخطط للفشل في الفوز بالجنة، ولكن الكثير يفشلون في التخطيط لهذا الفوز، ولذا كانت هذه الوصايا ناجعة في التخطيط لمثل هذا الفوز العظيم. 1. بالأفعال لا الأقوال. قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لتدخلن الجنة كلكم إلا من أبى وشرد على الله كشرود البعير. قالوا: ومن يأبى أن يدخل الجنة؟ فقال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. قال الحسن البصري وغيره من السلف: زعم قوم أنهم يحبون الله فابتلاهم الله بهذه الآية: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ولذا أحسن الإمام ابن القيم غاية الإحسان حين قال: لما كثر المدعون للمحبة طولبوا بإقامة البينة على صحة الدعوة، فلو أعطي الناس بدعواهم لادعى الخلي حرقة الشجي، فتنوع المدعون في الشهود، فقيل: لا تقبل هذه الدعوة إلا ببينة. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني، فتأخر الخلق كلهم، وثبت أتباع الحبيب في أفعاله وأخلاقه، فطولبوا بعدالة البينة بتزكية، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، فتأخر أكثر المحبين وقام المجاهدون. وتابعه ابن المنذر حين قال: فجعل الله اتباع نبيه صلى الله عليه وسلم علما لحبه وكذب من خالفها، ثم جعل على كل قول دليلا من عمل يصدقه أو يكذبه. فإذا قال العبد قولا حسنا وعمل عملا حسنا رفع الله قوله بعمله، وإذا قال العبد قولا حسنا وعمل عملا سيئا رد الله القول على العمل، وذلك في كتابه: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. وليست المحبة مجرد اتباع بل أكثر، لأن للمحبة الصادقة علامات، فالمحب الصادق يرى خيانة منه لمحبوبه أن يتحرك بحركة اختيارية في غير مرضاته، وإذا فعل فعلا مما أبيح له بموجب طبيعته وشهوته تاب منه كما يتوب من الذنب، ولا يزال هذا الأمر يقوى عنده حتى تنقلب مباحاته كلها طاعات، فيحتسب نومه وفطره وراحته كما يحتسب قومته وصومه واجتهاده، وهو دائم بين سراء يشكر الله عليها وضراء يصبر عليها، فهو سائر إلى الله دائما في نومه ويقظته. وكل يدعي وصلا بليلى وليلى لا تقر لهم بذاك، بل تشهد الجنة بكذب هؤلاء لعدم بذلهم وزيف ادعائهم لحبها بسيرهم عكس طريقها. وكأني بكثير عزة ينشدكم ويقول: إن المحب إذا أحب حبيبه صدق الصفاء وأنجز الموعدا. وغيره من العشاق قدم عربون محبته وشارة لوعته، فأنشد قائلا: لي في محبته شهود 4 وشهود كل قضية 2، ذوبان جسمي وارتعاد مفاصلي وخفوق قلبي واعتقال لساني. فكيف بعاشق الجنة؟ أخي، لو كان في قلبك محبة لبان أثرها على جسدك. حبيبي، شر البرق ما لا مطر معه، فلا تكن كلاما بلا فعل وصوتا بلا أثر وشجرا بلا ثمر، فقد يرى العبد نور الجنة ولا يتبعه. وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. وقد يشهد كل الخير في قربها ثم لا يقبل عليها، كما قد يبصر العبد الحق ولا توجد منه الهداية، كما قال تعالى: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى
فشوقوا النفس بأخبار الجنة، ثم صدقوا ذلك بالعمل، وإلا كانت محبتكم أوهاما باطلة، فماذا أنتم صانعون يا محبون؟ قال نعيم بن مالك بن ثعلبة رضي الله عنه، وهو أحد بني سالم: يا نبي الله، لا تحرمنا الجنة، فوالذي نفسي بيده لأدخلنها. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: بما؟ قال: بأني أحب الله ورسوله ولا أفر يوم الزحف. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدقت. واستشهد يومئذ في أحد. 2. اللحظة الحرجة. قد تضيع منك الجنة من جراء لحظة واحدة، وذلك حين ينصب الميزان أمام عينيك يوم القيامة، وترجح كفة سيئاتك عن كفة حسناتك بسيئة واحدة أو بضع سيئات. ولما فهم عيسى البسطامي هذا، أعد هذه المعادلة التجارية لكل تجار الآخرة وعشاق الآجلة: إن الليل والنهار رأس مال المؤمن، ربحها الجنة وخسرانها النار. لذا أرسلها لك روح بن مدرك من على المنبر مباشرة إلى قلبك، يستفزك إلى سرعة الاستجابة وفورية الانطلاق قائلا: الآن، قبل أن تسقم فتضنى وتهرم فتفنى، ثم تموت فتنسى، ثم تقبر فتبلى، ثم تبعث فتحيا، ثم تحضر فتدعى، ثم توقف فتجزى بما قدمت وأمضيت وأذهبت، فأفنيت من موبقات سيئاتك ومتلفات شهواتك. فالآن وأنتم سالمون. وكيف لا تكفيك أخي أنهار 3 لتطهيرك؟ قال ابن القيم: فلأهل الذنوب 3 أنهار عظام يتطهرون بها في الدنيا، فإن لم تف بطهرهم طهروا في نهر الجحيم يوم القيامة: نهر التوبة النصوح، ونهر الحسنات المستغرقة للأوزار المحيطة بها، ونهر المصائب العظيمة المكفرة. فإذا أراد الله بعبده خيرا أدخله أحد هذه الأنهار 3، فورد القيامة طيبا طاهرا، فلم يحتج إلى التطهير الرابع. وعندها فوات الجنة، وهو ما يجعلك تدرك قيمة الوقت في صفقة كهذه، وأن اللحظة الواحدة قد تكون سببا في النجاة أو الهلاك. ومن هنا كان من يشكو الفراغ اليوم في غفلة عظيمة، لأنه لا يعلم قدر السلعة الضائعة، أو ربما لم يسمع بها أصلا، لذا غاب عن هذه الصفقة، وما علم أن مهر ليلى عرق وألم وبذل وعمل. 3. عجائب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت مثل النار نام هاربها، ولا مثل الجنة نام طالبها. لو لم يخلق الله الجنة والنار وطلب من الناس عبادته لأنه هو الذي خلق ورزق، لكان ذلك من تمام الحق الإلهي. لكن الله مع ذلك خلق الجنة كرما منه، مكافأة لمن أطاعه. ولم يكتف بذلك، بل بعث الآيات التي تسهب في وصفها في كتابه. وأبان النبي صلى الله عليه وسلم في كلامه من أوصاف الجنة ما قطع حجة كل بليد من أبوابها وشجرها وترابها ونسائها وخدمها وحليها ولباسها وطعامها وشرابها وقصورها. وما كان أغناه عن كل هذا لو أن الناس علموا قدر الرب وفضله، لكنه تشويق النفس الضعيفة وترغيبها. أفتذهب هذه الآيات والأحاديث سدى ولا تجد لها أثرا، أو تلهب عاشقا؟ أو يكون الأمر كما قال الفضيل بن عياض: ما حليت الجنة كما حليت لهذه الأمة ثم لا ترى لها عاشقا؟
إنه شيء عجيب حقا أن يزهد الإنسان في وعد الخالق الذي أرسل رسله تترى تشوق وترغب في الجنة، ويركض على وعد مخلوق قد يكذب وينكص عن الوفاء بوعده. حتى وإن وفى فماذا يبلغ وعده بجوار وعد الله بالجنة؟ لو وعده مديره بترقية وشيكة على أن يصل الليل بالنهار ويهجر أهله والدار ويرمي بنفسه في أتون النار، وفي المقابل 2,000 من الجنيهات زائدة ومتع أخرى كاسدة، لبذل وما تردد. فكيف بوعد الكبير المتعال الذي لا يخلف الميعاد، وفي مقابل جنة عرضها السماوات والأرض؟ كيف لا تبذل في سبيله ما تستطيع؟ كيف لا تخاف أن تنالك أفدح خسارة؟ كيف تهنأ بنوم وتستلذ برقاد أسهو أم عناد؟ بل والله لو توعدك ظالم أو هددك طاغية إن لم تفعل ليفعلن بك ويفعلن، لهربت من بطشه بطاعته وخلصت من سخطه بإنفاذ أمره وخدمته. فما لك أذعنت لعبد إذعانا ما أذعنته يوما لربك، وخضعت لجبروت بشر ولم تخضع لجبروت رب البشر. فالله أحق أن تخشاه. أخي، اعمل للجنة إما شوقا إلى نعيمها إن كنت من عشاق الترغيب، أو حتى خوفا من ضياعها إن كنت من أنصار الترهيب. ورحم الله يحيى بن معاذ رائد هذه المدرسة حين قالها: مسكين ابن آدم لو خاف النار كما يخاف الفقر دخل الجنة. قال حاتم الزاهد: إلزم خدمة مولاك تأتك الدنيا راغمة والجنة عاشقة. 4. عملة الصبر النادرة. الصبر مفتاح لازم لفتح أبواب الجنة، وكأنه مكتوب على باب الجنة: من صبر عبر. قال صلى الله عليه وسلم: من لبس الحرير في الدنيا لم يلبسه في الآخرة، ومن شرب الخمر في الدنيا لم يشربه في الآخرة، ومن شرب في آنية الذهب والفضة في الدنيا لم يشرب بها في الآخرة. ثم قال: لباس أهل الجنة وشراب أهل الجنة وآنية أهل الجنة. فليتخير العبد لنفسه إحدى اللذتين وليطب نفسا عن إحداهما بالأخرى، شرط بشرط، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم: إن كنتم تحبون حلية الدنيا وحريرها فلا تلبسوهما في الدنيا. وعلى هذا قاس ابن القيم الأمر على الغناء المحرم، فقال في نونيته: نزه سماعك إن أردت سماع ذياك الغنى من هذه الألحان، لا تؤثر الأدنى على الأعلى فتحرم ذا وذا يا ذلة الحرمان، مشيرا إلى غناء الحور العين في الجنة: إن أزواج أهل الجنة ليغنين أزواجهن بأحسن أصوات ما سمعها أحد قط. إن مما يغنين نحن الخيرات الحسان، أزواج قوم كرام ينظرن بقرة أعيان. وإن مما يغنين به نحن الخالدات فلا يمتنه، نحن الآمنات فلا يخفنه، نحن المقيمات فلا يضعنه. ومتنبئا بحال كثير من أبناء أمتنا أصابهم الوباء وعمهم البلاء الذي أشار إليه أنس بن مالك رضي الله عنه، فقال: لا تذهب الأيام والليالي حتى يكون سماع الشعر أحب إلى الناس من سماع القرآن. والشعر يوازي الغناء اليوم في تسميته الجديدة. أفلا نصبر عن سماع الموسيقى والغناء حتى نسمع ذلك الصوت الذي تهتز له أغصان الجنة؟ أفلا نصبر عن رؤية فتيات الشاشات والفضائيات حتى لا نحرم هناك من رؤية الحوريات؟ عجبا من غياب مقارنة تدفع اليوم إلى تصحيح مسار بأفضل قرار، وهو ما فقهته تقيات النساء. فلما طاف بعض السلف بالبيت نظر إلى امرأة جميلة فمشى إلى جانبها ثم قال:
أهوى هوى الدين واللذات تعجبني، فكيف لي بهوى اللذات والدين؟ فقالت له المرأة: دع أحدهما تنل الآخر. وقس على هذا الباقي: من صبرت على حجابها واعتصمت بحيائها وسط إغراءات الموضة وطوفان التنافس المحموم على لفت أعناق الشباب وأسر عيونهم، من صبر عن أكل الحرام وقد أعيته الحاجة وأنهكته نفقات العيال واستهلكته الفاقة وأزاغ بصره ثراء أقرانه وتجارة جيرانه، من صبر على استفزازات الشيطان ومحاولات إغضابه من قبل من اعتدى عليه فعفى وصفح وحلم على الجاهلين في زمن ترد فيه الإساءة بمثلها بل وبضعفها، من صبر عن إطلاق بصره والنظر إلى الحرام حيا في الطرقات أو صورة في المجلات والشاشات والناس تقع فيما هو أدهى من النظر وأمر، كل هؤلاء يحق لهم أن يستبشروا بالجنة. لست أزعم أن صبرهم هذا سهل، لكن من صبر على مرارة الدواء عوفي، ووالله ما هي بمرارة بل كل حلاوة، لكن ذنوبنا أردنا الخير شرا والشر خيرا، وطول البعد طمس نور الفطرة في قلوب الكثيرين، فالصبر هو الثمن المعتمد لدخول الجنة، وكل شيء في سبيل ليلى يهون يا قيس. أخي الغافل، أنت مريض بداء خطير قد يودي بك إن لم تتدارك إلى ما هو أشد من الموت من العذاب الرهيب والألم الذي لا يطاق، فإن صبرت على مضض الدواء اكتسبت العافية، ومن وراء العافية أعلى النعيم والرفاهية. ويعزيك عن صبرك وإن طال، وعن قسوته وإن اشتدت، أنه كلما كانت التضحية أكبر والصبر أعظم كانت المفاجآت في الجنة أرواح. كروا الأحاديث عن ليلى إذا بعدت، إن الأحاديث عن ليلى لتلهيني. يشهد لهذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم عن فقراء المهاجرين الذين جمعوا بين الصبر على فراق الأهل والوطن والصبر على شظف العيش وضيق الرزق، لذا كوفئوا أعظم مكافأة. قال صلى الله عليه وسلم: أول ثلة يدخلون الجنة الفقراء المهاجرون الذين تتقى بهم المكاره، إذا أمروا سمعوا وأطاعوا، وإن كانت للرجل منهم حاجة إلى السلطان لم تقض له حتى يموت وهي في صدره. وإن الله عز وجل لا يدعو يوم القيامة الجنة فتأتي بزخرفها وزينتها فيقول: أين عبادي الذين قاتلوا في سبيلي وقتلوا وأوذوا في سبيلي وجاهدوا في سبيلي؟ ادخلوا الجنة فيدخلونها بغير حساب، وتأتي الملائكة فيسجدون فيقولون: ربنا نحن نسبح بحمدك الليل والنهار ونقدس لك، من هؤلاء الذين آثرتهم علينا؟ فيقول الرب عز وجل: هؤلاء عبادي الذين قاتلوا في سبيلي وأوذوا في سبيلي، فتدخل عليهم الملائكة من كل باب: سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. فما أصغر مصائب الدنيا اليوم بجوار غنائم الجنة غدا. ووالله لولا كراهية تمني البلاء، ولولا أمر النبي صلى الله عليه وسلم لأمته بسؤال العافية، ولولا عدم معرفتنا إمكانية صبرنا عند وقوع البلاء من عدمه، لكان تمني مثل هذا البلاء هو فعل الأذكياء النبهاء. 5. الأماكن محدودة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احضروا الجمعة وادنوا من الإمام، فإن الرجل لا يزال يتباعد حتى يؤخر في الجنة وإن دخلها. أخي، لا يكون التنافس إلا في النفائس، ولا أنفس من الجنة، فمن لم يبذل في سبيلها أنفس الأنفاس
شكى يوم الحساب مرارة الإفلاس. عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بشراب فشرب منه، وعن يمينه غلام وعن يساره الأشياخ، فقال للغلام: أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟ فقال الغلام: لا والله يا رسول الله، لا أوثر بنصيبي منك أحدا. فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده، ومعنى تله دفعه إليه ووضعه في يده، والغلام هو ابن عباس أو الفضل. وهذا الحديث يدل على أنه لا يجوز الإيثار بالأجر الأخروي لكبير أو صغير، ولا يكون التنافس إلا عند خوف فوات خير أو منزلة، وهو ما قاله أبو حامد الغزالي ضاربا لنا مثلا جميلا. وإنما المسابقة عند خوف الفوت، وهو كالعبدين يتسابقان إلى خدمة مولاهما، إذ يجزع كل واحد أن يسبقه صاحبه فيحظى عند مولاه بمنزلة لا يحظى هو بها. وعلى هذا رأينا سعد بن خيثمة بن الحارث أحد نقباء الأنصار رضي الله عنهم لما ندب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس إلى بدر قال له أبوه: لا بد لأحدنا أن يقيم، فآثرني بالخروج وأقم مع نسائك. فأبى سعد وقال: لو كان غير الجنة آثرتك به، إني لأرجو الشهادة في وجه هذا. فاستهم فخرج سهم سعد فخرج فقتل ببدر، ولحق به أبوه بعدها بعام حين استشهد في أحد. ورأينا عمرو بن الجموح الأعرج يمنعه بنوه من الخروج لعذره، فأبى إلا مسابقتهم إلى الموت، أو بالأحرى إلى الحياة، قائلا: هيهات، منعتموني الجنة ببدر وتمنعونيها بأحد. ورأى النبي صلى الله عليه وسلم شدة شوقه للجنة فأذن له قائلا: لا تمنعوه، لعل الله عز وجل يرزقه الشهادة. فتركوه، وعندها قالت امرأته: فكأني أنظر إليه موليا قد أخذ درقته وهو يقول: اللهم لا تردني إلى حزبي، وهي منازل بني سلمة. فقتل هو وابنه خلاد. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن رآه شهيدا مخاطبا إياه: كأني أراك تمشي برجلك هذه صحيحة في الجنة. وورث الصحابة هذا المعنى إلى من لم يشهدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كي يعرفوا الأجيال بعدهم كيف كان التنافس على عهده. فهذا حذيفة بن اليمان، وكان أميرا على المدائن، يصعد المنبر ويخطب أهلها قائلا: ألا وإن الدنيا قد أذنت بفراق، ألا وإن اليوم المضمار وغدا السباق، يعني بالسباق من سبق إلى الجنة. هذا تنافس بين جموع الأجيال، وليس بالضرورة أن يكون بين أبناء الجيل الواحد. ولذا لما سئل عبد الله بن المبارك: من تجالس بخراسان؟ قال: أجالس شعبة وسفيان. قال أبو داود: يعني أنظر في كتبهما. 6. الجنة وإلا فالنار. كان هارون الرشيد من أورع الخلفاء وأكثرهم خشية لله، وكان يطرق باب العلماء يلتمس النصيحة والعظات، فمنهم من يقبله ومنهم من يرده. مما جرى من وعظه ما جرى بين يحيى بن خالد البرمكي وواعظ الرشيد بن السماك، حيث قال له: إذا دخلت على هارون أمير المؤمنين فأوجز ولا تكثر عليه. فلما دخل عليه وقام بين يديه قال: يا أمير المؤمنين، إن لك بين يدي الله تعالى مقاما، وإن لك من مقامك منصرفا، فانظر إلى أين منصرفك، إلى الجنة أم إلى النار؟ فبكى هارون حتى كاد أن يموت. نفس الوصية نطق بها يزيد الرقاشي لما دخل على عمر بن عبد العزيز وسأله الموعظة،
فقال: يا أمير المؤمنين، اعلم ما أنت أول خليفة يموت. فبكى عمر وقال: زدني يا يزيد. فقال: يا أمير المؤمنين، ليس بينك وبين آدم إلا أب ميت. فبكى وقال: زدني يا يزيد. فقال: يا أمير المؤمنين، ليس بينك وبين الموت موعد. فبكى وقال: زدني يا يزيد. فقال: يا أمير المؤمنين، ليس بين الجنة والنار منزل. فسقط مغشيا عليه. أخي، ليس هناك من منزلة ثالثة بين المنزلتين، وكل خطوة تبعدك عن الجنة تدنيك من النار. والكل مجبول في هذه الدنيا على السعي والحركة، فإن لم تسعى للجنة قادتك رجلاك ولا بد إلى النار. والسعي واقع لا محالة، لكن شتان ما بين سعي وسعي، بين من يكد ويتعب في سبيل الجنة ومن يكد ويتعب في سبيل جهنم، وبين من يسير إلى الجنة بخطى ثابتة ومن يخطو إلى الهاوية بخطى واثقة. كلهم يسعى، والفارق وللدبور والباز جميعا لدى الطيران أجنحة وخفق، ولكن بين ما يصطاد باز وما يصطاده الدبور فرق. ورسول الله علمنا قبل أي شعر أو موعظة: كل الناس يغدو، فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. قال محمد بن سيرين: ما حسدت أحدا على شيء من الدنيا، إن كان من أهل الجنة فكيف أحسده على شيء من الدنيا وهو يصير إلى الجنة، وإن كان من أهل النار فكيف أحسده على شيء من الدنيا وهو صائر إلى النار.